ومرة مرة كنطلع على الصحيبات حدا الزفزوفي كيضرب ليا في قمقومي، كنتبرد شوية، كنطلع بوكش الربح بالشراوطي وكنولي نهبط لتحت، حيت باقا البرودة ما وصلتش. بنصرني دايرها هنا باش قالت لك كتعطي الريح لتحت، عطيها قمقومها للدروج كما كتشوفي هاد الدروج شتيه. ولكن اختي باقي ما هبطتش البرودة، مرة مرة كنطلع نوقف حداها واخا راه الكاميرا مقرده، ولكن ما على باليش. عرفتي راه واحد الحرارة، واحد الزبط، واحد هادي، راه ربك شدت تربح هاد العام. راه هادشي ماشي طبيعي اختي، ما نعرفوش علامة الساعة، ما نعرفوش غتوقع لينا شي حاجة. المهم الصحيبه المسامح كريم، سامحيني الا خرجت مني شي حاجة ماشي هي ديك اختي، سامحيني اختي في الدنيا وفي الاخرة، حيت هادشي مابقاش يبشر بالخير. راه بحال والو يدير بوك شدت تربح، اشي ما يبقى عارف شي فين كيتواجد واينما يحط. هو المهم هزيت واحد الكويكه بلاتي نمشي ناخذ واحد الويكريس ونبرد اختي على قلبي ونبرد على فؤادي. ايوا هذا هو حالنا. كون راني جبت شي بونجا وتشبحت ليها وتبرد مع خاطري اختي، ولكن ما عندنا ما نديرو. هذا هو حال اليتيم اختي، خصو يخدم ويضرب شماله. سيري اختي جمعي بلا داك حرحري اكسبلور.